الخير لا كنت في حدايين وغالا غدا ساكيني غور كنت وكني غفت بريزونتير une manière de faire une vinaigrette. لا فينيغريت تاكيني تستخدم اباز دو سيترون. زمرة تستخدم سيترون كومبلي نغ فصيص، تستخدم ذي قشرة السيترون اتانوض لو جو دان سيترون. تحوايج تنجوز ثمشطوحت لا موطارد، حوايج 12 طنجاوين الماكله الزيت نصانكو، حوايج تنجوز تمشطوحت السكر، حوايج الملح، حوايج الفلفل ابركان، فلفل ابركان او فان ماشي دوينه دغضا كني ديجا يخدم يزض دوينه تزضض سور بلاص. لا سيترونه تاكيني الزمرضه تغاردير اون سيمين، تقيم اون سيمين داخل الفريجيدير، محسوب الزمرضه تستخدم او دولا دون سيمين، ستادير اكثر لا سيمين اتخسر اسيبدل ميم لو كوينس. دونك ثورا هذا ندم نفصل السيتروني اثناء إلا قنات ما تكرضمت لكن تكرضمت ليجيرمون، إلا قرا التوضم ثلاث قشرتني تشبحات باسكو في قشرتني تشبحات السيترون ترى جو سيترون دار زاين تخدم فرزي. دونك إلا قدر راني كان أراث استخدمت نقدر نستخدمها في الثلجة هي كينيا سميتها باسكو السيترون هي كينيا لون بو مو il n'est pas vraiment voilà. Je vais essayer de souffler هنا كنيت ادخل معاك هنا بون استنى مثل بيان سور السيتروني على قد تسيردم سيتو تسيردم سوا ماني يحمان ماشي سوا ماني صماض ايوا كنيا اين كيلان في تشلمتني القارص هادي مثميله دي ميكرو إن ثنا كاكينيا مشطاح ملي كنقرا لي بيتي انسيكت نيون ولا رسولنا النار ils vont disparaître سوا ماني يحمان. سي تري كونسيي دايوغ ما خممت ما سردمت لو سيترون الا قد سردمت افيك ماني يحمان سردمت ثلاث سوا من يصماضون. فوالا دونك غادي ندم فيها نجاو ثانيه لا موطارد نجاو يمكن نستخدم غير لا موطارد اللي ثقر حال ماشي لا موطارد اللي تاع حلاوات باسكو لا موطارد تاع حلاوات لا موطارد تاع قرحان. اترنومس 12 طنجاوين زيت نصانكو، 12 طنجاوين الماكله ماشي طنجاوين كينيا في مشطح. دونك نحسب يوث سناث ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعة 10 11 12. اوكي دونك هاتين 12 طنجاوين يمرني عدد ممس يفلفلني افركان يكتدني هكايا استخدمت الداخل روح كسف وسيكسي نحنيني روح نا دانا اخيا ثنجوز القهوه السكر يمرني عدد ممس ثنجوز الملح ثمشطوحت زعما تبينا كنت خطري تروح دميه يتديرونجي شي طاح
أرجع تفكر مي فوكها Wie طوالي heißt das? وقيلي ذا فوس لا كاميرا روح حنيني روح Fußkamera, wie ein Fuß. فوس فوس ماشي الفوز خاطر سلالمون فوز ضرر Mama, فوس. weißt du, bei Beyblade heißt ein Mensch von Blade. ثورة. Hey, das ist von der Blade, die Kamera. روح Ja, سير und نسيك ein Beyblade-Mann heißt Sue. يا غلق انت هسه بورتا حنينه تكمل هاني التصرويف دو بريفيرونس تستقر دون ثقرة تيجي تستخدم لا فينيغريت سي ميو كاين ساعة ثقرة تاكينيا لا فينيغريت سانو ملقيس نورمالمون ديك دابيتود ديك السي خدمه برك انا كنت تزيكنا صادي هذا شو بلا نخدم من داخل دابيتود تستخدمها كلشي داخل تقرا تاكينيا دونك Mama, روح حنيني weißt du, ثورسيك unser letzter Flug, weißt du, unser Alhamdulillah. letzter Flug mit den Frankfurt-Flugzeug hat er gehüpft und ich war fast schlecht. Ja. روح حنيني انت بورثني ثوري اوكي تسمير دونزيون ما كاينين مدنيا داخل نتقرا تستخدم ضي لا فينيغريت تثرويض لما ثوغال تبدل لا كولور تغال Mit wem redest du? اهدر غير داخل لا كاميرا تزيكين هذا شو خدم راه حنيني روح كاينه ثور غير فيك قليل Warte kurz. تستخدم غير ثاقيا لما ثوغال لا كولور لا فينيغريت ني اكاكيا Mama, ich sehe die Kamera. تسيت ساكنه Mama, ich sehe die Kamera. يا Und dann hast du Erzähl. so mit deiner Hand تسمع so. غير ثاقيا Ja. ثورة لا فينيغريت كاينين زمرض تستخدمض كليا افيك لي سورت دو سالاد راه تخدمض كليا سي ان دريسينغ كي فريمون العاليث مليح هكا كاينين ادنو غالو من بعد نخدم اون غوسيت من نقار لا سالاد نسكسو Kann ich okay. auch gucken? Hallo. هي كي نفتد الدنيا نخدم ثورة كسكس سالاد لا سالاد نسكسو ذا شو نحواج لا سالاد نسكسو يا كينيا بيان سور دي ثمورت نخدم ثقفال تي نخلط دي فوا سكسون سيفاوان دي فوا سلف لانو تخدم زلوب يعني تزكزاوث نواش طوح نزور ديك دمت كاكا تمشتي طوح فيتو ذا كيني وفيغثني تخدم اون اوتر سبيسياليتي قناص كسكس سالاد سالمون خدم عندها فغير نتبريزونتي ولكن بالك سون ايدي محسوب كاكينيا ما تقولوا فدو سورتو ايتو سا دون انفي تخمض كسكس سالاد دونك تحواج كسكس سالاد كينيا تحواج راس السيترون نورمالمون تستخدم السيترون يوثل السيترون تنقرنت كاينين صغير على السيترون دونك تستخدم هو كاينين جو دو سيترون يا كاينين ديريكتومون مي سا 100% انا ديريكت زافت اون بليس دو سا سي دو بيو ولا مستيت حواجمت 5 تجغلين من الزيت وزمور تنهكاتي داك كايني دا كايني زيتا كاين تمورت بغات تسدي تمورت بور دير لا فيغيتي زميرات تشغل زيتا كايني نسن زيتا كايني اوروبيان ويتعجب عليا كلي توي تدابو ما كنهار زاكي حوايج الملح حوايج الفلفل بركان حوايج 200 غرام نسكسو كاين سكسو تاع الحال تاع الصفور خديتو باش كني نستعطي لا فيديو سي بور سا جي بريفيري تخدمها لافونس تصفر لافونس البصل ازكزاو البصل تفسوث هكا كيسقام داكيني البصل ني بغي فراون حشيشيين لا طوماط طوماطاش زعما تستخدم ضمن 3 طوماطاشين الماذنوس فلفل تاع حشيشيت
ياك ذ الخيار لكن مية هو لا كونتيتي كني تبغيو. الزمور اللي نستخدم مليح زموره فركان داغنين كاينين صغار ساك زموره فركان نستخدم زمور حشيشي نقلي زعما داك شطوح ياك ديوت تفدنت التيشيرت ياكل شطوح بومان شطوح بومان. دونك كيفاش تخدموا ادمض لو سيتروني ادخلطو نتا وكذوامان ادمض السيترون ادخلطو نتا وكذوامان تسمر ضروامان النيا تقاضى شطح لا كاميرا يا كنيش بيضرب بوما كني وتوالي غالا دا شو يخدمها. دونك سكسيون ثان داكينيا امانني اش نخلط لو سيترون ثان برسك لا كونتيتي دان سيترون لا كونتيتي دو جو دان سيترون نقدر ندقس نرنو نخلط 5 معجون زيت والزمور خمسة معجون زيت والزمور ثلاث 3 4 5 تخلطوا دانيا استخمر الملح نيا هكا كميه خدمه على طاس باسكو ديجا خدمه سما كاين الصفراغ دونك ما الا غص قدغه مرادي يخدم هذه غدا مرغان الصامت شطوح يفلفل نيا افركان جرب نثيق شيشين لا مانيا غاكيني تجدت لا غوسيتا كي تجدت ماشي تجدت غاكيني سوت مليح مي جرب نفت اتولي متى شحال تزيدنت فريمون انكرويابل اطاس الحوايج بونتي صغور الناغ نيثني بدناست بون تسخن ذاكاكي بيان سور تسحلوني من الشطوح تسحلوني كاش خاطر سون صالاد الا قد يخدم هذه يحلوني الشطوح سكسوني ماشي ماكنه تخدم ماكنه سقي تسقام حتى ماكن سون هذا المرقاني وسقي يتخدم استنى نتا الشطوح باسكو الا قد يخدم كومين الا قد يوزيك شويه ديجا لودور ينسى دي تالين فريمون تفقد l'odeur elle est bien déjà je pense تاهي ثلاث جغاكا كينيا هذه يقيم 15 مينوت هذه روبوزي 15 مينوت من بعد الدنوغال اذكمل اخ دونك ثم عدت 15 دقائق الدنوغال نكمل كسكس سلطه النيا لا سلطه نسكسو تلها مليح سورتو ذوك نفذو تديني في السايون لكو انكرويابل فنفذو دابور نخدم البصل النيا نخضر البصل النيا مزوالو بيان سور وإذا كون النمره محسوب وثنت ترى كقلن ويدي تيتسن يعني كاكينيا اسيني دا شوف سكسويا كينيا شوف وين ثينا تخلط هكا دي شغل فيه ازن ديال الحاله ما كني بيزار مي اون رياليتي ديجا تخدم تحافظ على الصحه ديال بنادم خاطر الحوايج ديال كلها خلط غير ذا كينيا ذي الحوايج الا ناتورال ماشي ديال الحوايج يترانسفورمي صادير ماشي ذا الماكلاوات ديجا يتغل الحال يتوهكان اون بليس دو سا الخضره سكسويا كينيا سكسو كيردن ماشي سكسو وينات سكسو ديال شبحان اينا كنت فهمت داخل
الماكله كيني دخل معاك كيني ثوره حتى فهمت الحاجه نصحها خاطر كاينه وقت دينير ذا كيني حفظايوت الحاجه سورتو لي ديرنيير زانيه كيني تبعنا مليح مليح الحاجه يسان يتحفظ لنا في الصحه البنادم وكذا زمورني وكيني الماء نسني au début elle me dit شي طوح بيزار لا فيريتي ديجا كيني au début انا صاوا هنا سي امبوسيبل كل تشغل كل انا ثاقيني خلطان باسكو جي با لابيتود تغنشتاقي تغل الحوايج كيني خلطان سورتو الخيار نغ ما ذنوسا كيني يسكسون سي ان بو بيزار نا تيشيرت غنخلط التيشيرت ني تندس كان كاين ستينات اوكي تيشيرت ثاقيني تيشيرت ثاقيني دانا دستفك البنه مليح يسكسو وتسمن مثلا ثقشيشين شحال يسوى 250 غرام ميم با نوينا ثاقيني ما في داغ دون ماغازان بيو الماغازان زعما يخلطنا لي برودوي شيميك اكسيتيرا نيت تسلم سورتو الماكله كي ميديتيرانيين باسكو لا بليبار الماكله كي ميديتيرانيين سوا خدم اباز الخضره ايتو ايبا ثلاثينات ثقبسي وثاكاكيني ثمشطوح سوا 4,50 كيلو لو كانت زعما تستخدم كيلو 500 غرام ستادير تصور ماشي 500 غرام كيلو C'était voilà la dernière fois 16 euros 16 euros et soit ثقبسي وثني الدجاج جاك تتزيكنا باش ثقبسي في وقت الهضره باسكو ساعات قراعتين اللي دخان الدجاج غادي سنت اين كي الماكله هذوك فاش دايرتو تندقاتن انشتاقي ايماجين 4,50 euros تا هذه تشريس ميم با هتشرديس ميم با 5 طنجاوين اتخلص الناس 4,50 يعني انا في الدار تموت 90,000 الوغ كو نكوني ساعات هذيك فاس النار نكوني نزمر نخدم ذك وخام باسكو ديجا سكسون سبويث نسبويث ذك وخام سي نوطر سبيسياليتي دونك واش ما تخلص اشحال هذا دعنا كاينين غير داكينين المرة كان كيسي فاسنيو قبل مثل اللي كان ثيق شيشين مي فريمون يتفيني الصفايه نسا شكيت ديجا محسوب دو فيو كاين ما طواليت يتفيني ديجا يتبين داك كيزيد مازالو تتصرا ديجا تتفقد بلي كوم كو سي هاد الحاجه زيد مليح مليح راك تتزيكنا كي ديفا ناتيس فينال كي ديفا فينا استادير ليماجينس فينال تسالاش طاح لا طوماطي كاين شفت كاين كولور روج فوالا هذا 250 غرام ثق شيشين 200 غرام نسكسو 200 غرام مقلش شحال يديفو فاطيت 3 4 قبسيوين دو فاصون اين كي كنت دخلنا ذي الحق لا تشم 4 لايفات 4 لايفات نسكسو النيكو ديالنا شوفنا جوست باش هكايا نستخدم ميم ثاني كولورني فيرت فوالا تنشبح هكا كاينه وكان ديف غير الشباح بس نصف داك الشطحيره هنايا فوالا هذا لو بلا
يفرد merveilleux. Bien sûr, نولي هذا عرض لو غو واش كاين داير بون جوست باش كنت تديني في الكوينس همشيت. كنت تديني عطيك شي جرب مثت جرب اثن ضمنا كنت سورتو تقنفذو بيان سور الحاجه هون النماره نكون الكويا كي زرع بلي مثلا النماره مي ما تعرضوا تتشظ فريمون الا جا تشظ ديس لا فيريتي هذا مسكسونينا مي لا سول ديفيرونس الخضره يجي كل صغيره داخل وتسبقانا تزقزاوت الحوايج والسبيضاره خدمه ستيدا تيقشيشين جو vous assure que تندماي مثال ديكس ها كنت دينير جاكت لهنا جاكت تلويث à la prochaine vidéo. Je vous souhaite une bonne appétit et n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, t'abonner à la chaîne et aussi des likes. Et هكا جاكت لهنا